الاستفتاء هذا ضروري واكيد، كل مواطن يرى مصلحة بلاده ومصلحه الوطن فوق كل اعتبار. جيت نفوتي، هذا حقي في الانتخاب. وان شاء الله بربي ان شاء الله تكون جزائر جديدة بحق، ان شاء الله كلش اللي كان كله ان شاء الله يكون ان شاء الله صفحة قديمة وطبقت، ويجينا ان شاء الله غير الجديد، الاجيال القادمة، شباب ان شاء الله يكون فيهم الامل، وان شاء الله نتحدوا كل باش نرفعوا صوت الجزائر في العالم الكل. هذا واجب وطني لكل انسان جزائري حر ابي ان يتقدم الى هذا الواجب لتطوير بلادنا وازدهارها في جميع الميادين ان شاء الله. نطلب ان شاء الله الهنا، ونطلب ان شاء الله التوفيق للمسؤولين، فهمت؟ والمسؤول بلا شعب راه ما يدير حتى شيء، والشعب بلا مسؤول قوي راه ما عنده وين يوصل. الحمد لله رانا بنات الجزائر ورانا جينا فوتينا لازم علينا نفوتوا. الانتخاب c'est un devoir sacré, c'est un devoir sacré je dois l'accomplir.